بالك نجي غدوه، بالك نجي من غد، بالك نجي السيمانة الجايه، بالك نقعد حتى للشهر الجاي ونجي. بالك مثلا انا قلت راني جاية لتيارت غدوه، وما باش ما تلقانيش، ما تقعدش كاع في الدار. والله انا ثاني فكرت فيها، قاعدة بيني وبين روحي قلت كارولين ما نهضرش كي نروح لتيارت، بالك ما تسمعني باللي راني جاية اليوم لتيارت ولا غدوه لتيارت، ما تقعدش كاع في الدار، ما تلقاني لا انا لا تلقى لا جنة. انا مانيش باغية نهضر. نهار اللي نجي لتيارت نعاود نرجع، هذاك النهار اللي نقول لكم راني كنت في تيارت. الواحد يكون ذكي شوية. واش دارت؟ وين هالجاره؟ كاينه وحده جات هنا جديدة. وين؟ هنايا. قهوريه ولا عربية؟ قهوريه. يجوا بزاف، يجوا.